السلام عليكم. في هذا الفيديو بغيت نحط هذا ال comptoir هذا للبيع. بالنسبة للعبارات ديالو، هنا تقريبا متر، هنا متر و30، وفي العمق كاين 80. بالنسبة لل comptoir راه طويل، تقريبا كيوصل لي لكتفي وانا راه ما قصيراش. فيه ثلاثة les étages، plutôt اربعة les étages، ثلاثة بالزاج والرابعة مسدودة بالالومنيوم. نوريه لكم اللور كي داير، ها هو راه ما مغطيش. بالنسبة لهادي، ها هي كي دايرة. كانت نافعاني الصراحه، كنخبع فيها السلعه، ولكن puisque انني كندير التعديلات في المحل، comptoir شوية زاحمني، هادشي اللي خلاني نستغنى عليه. راه مازال في حاله جيده، ما مكرفش نهائيا. اللي كان هنا في مكناس وبغى يشوفو او لا بغات تشوفو تكونتاكتيني، نديرو شي وقيته اللي دوز عندي المحل ويشوفوه. ما نطولش عليكم la vidéo، غنسالي هنا، نقول لكم بسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.